السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. حنا دابا حدا القاعة اللي كاينه في الوفاق، قاعة المغطاة. البطولة ديال اليوم البطولة المدرسية الجهويه، النهائيات جامعه بين التايكواندو والكاراتيه. الفيديو اللي فات كنا درنا غير على حساب مدينة العيون، البطولة المدرسية اللي خاصة بفئة الفتيان. دابا غادي يجمعوا الكاراتيه والتايكواندو، غادي يلعبوا النهائيات. شفتوا القاعة شنو فيها، شفتوا ال système، غاديين étape par étape poomsae المباراه. هادشي اللي كاين. لاحظتوا العدد بانه ما كاينش، حيت كاينين غير المتاهلين. ما غاديش يكون العدد بزاف بطبيعة الحال، غادي يكونوا غير المتاهلين. ونفس الشيء بالنسبة لرياضه الكاراتيه، اللي اول مرة كنحضر شي بطوله كيكون مجموع فيها التايكواندو والكاراتيه. صراحة فكرة مزيانه. وبالنسبة للنهائيات ماشي الاقصائيات، كان الكاراتيه والتايكواندو تجمعوا في الفيديو اللي فات، غادي تكون واقيلا شي كارثة كبيرة اكثر من اننا كنا كنتصوروها. الحمد لله حتى الامور غادية مزيان الى حد الساعة. كنتسناو الدراري اللي يلعبوا من la salle. المتاهل اللي كاين في المباراة هو البطل احمد الكنتي، والسي يحيى كنتظروا باقي ما التحق بنا بالنسبة لل poomsae. السلام عليكم، معنا البطل احمد. يلا سالا ال finale ديال البطولة المدرسية الجهويه. البطولة اللي شفتوا المرة اللي فاتت في الفيديو اللي فات، هذاك كان بطوله اقليمية. لعبتي مباراة ان شاء الله. امامك دابا ما هو وطني، سي البطل احمد. ما بقاش نقول عالي. علاش كنقول ديما عالي في الفيديوهات اللي فات؟ مولف عالي ديال الصمود، مولف عالي العقري، عالي موجودين العاليات تما. بطل احمد، مبروك. الاحساس ديالك بالذهب، وان شاء الله شنو هما الطموح ديالك في المحطة الجاية ان شاء الله؟ أميمة زهير، أسماء بوراس. المحطة ديالنا في مراكش. أميمة زهير من مديرية الأصول، الرتبة الثانية، الرتبة الأولى. ما كانت هو اللي يجيب البوديوم. واش كتسمعوا اش كيقول؟ هضر الفوق، هضر الفوق ان شاء الله. واحد ان شاء الله في البطولة ان شاء الله. معنا coach الاطار. نادي MH. السلام عليكم. احنا سيدي بصدد مبروك مبروك. الله يبارك مبروك. فيك. غير باش نعاودوا نعرفوا لكم، حنا بصدد البطولة المدرسيه، يعني البطولة الجهوية المدرسية اللي كانت لعبت محليه في نهار السبت اللي تخطى، واليوم عندنا النهايات. الحمد لله كانت مشاركة زوينه، وشارك البطل احمد الكنسي في وزن اقل من 57. كما العادة اؤكدها انه احتل المرتبة الاولى، وهذا بطبيعة الحال خاصو مازال من ياسر من الدبوس باش يطلع، لانه مازال عنده نقص في اللعب، parce que خاصو يزير راسو مزيان، لانه ما يخسرش بالمستوى الجهوي. بطبيعة الحال راه كاين مستويات ما هي اعلى وما هي اكثر، وما نطولوا. مبروك على احمد، انا ندير الدبوس. ان شاء الله، الله يوفق في البطوله. باقي الامور غاديه. اصحاب الكاراتيه ها هي ال tapis ديالهم، يلاه سالوا اخر مباراه. دابا عندهم تتويج. الحمد لله، كيف ما شفتوا في الفيديوهات اللي فات، التتويج كان محكم وكان الامور مزيانه، واخا ما كانش الضغط كما كان في الفيديو اللي سابق. هنا وقيلا غادي نسالوا الفيديو ديالنا هنا، نشوفوكم في فيديو جاي ان شاء الله. شي كلمة اخيرة البطل احمد؟ ها؟ ضغط على زر الاشتراك. Abonnez. Abonnez و like. الله يعاونكم. Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say. Send me on my way to you. I know you're all that I want, but I don't even know your name. So don't go and leave me lonely. I'll show you another way. And you say it's a one night thing.